بالحلقة الجاية. رح أحرقك بالنار. خلص طارق، مشان الله روح من هون، أنا ساكنة لحالي. بكرة بس اشتري بيت لريهام لأسكن فيه وريحك وارتاح. حتى بحال انكمشت ما حدا بيقدر يثبت عليك شيء. شو هدول؟ من الأستاذ طلال. قاع المدينة من الاثنين للخميس 6 المساء على الجديد.